الأصحاح 2. وهؤلاء هم بنو الكورة الصاعدون من سبي المسبيين الذين سباهم نبوخذ نصر ملك بابل إلى بابل، ورجعوا إلى أورشليم ويهوذا كل واحد إلى مدينته. الذين جاءوا مع زربابل: يشوع، نحمية، سرايا، رعلايا، مردخاي، بلشان، مسفار، بغواي، رحوم، بعنا. عدد رجال شعب إسرائيل: بنو فرعوش 2172. بنو شفطية 372. بنو آرح 775. بنو فحث مؤاب من بني يشوع ويؤاب 2812. بنو عيلام 1254. بنو زتو 945. بنو زكاي 760. بنو باني 642. بنو باباي 623. بنو عرجد 1222. بنو آدونقام 666. بنو بغواي 2056. بنو عادين 454. بنو آطير من يحزقية 98. بنو بيصاي 323. بنو يورا 112. بنو حشوم 223. بنو جبار 95. بنو بيت لحم 123. رجال نطوفة 56. رجال عناثوث 128. بنو عزموت 42. بنو قرية عاريم كفيرة وبائروت 743. بنو الرامة وجبع 621. رجال مخماس 122. رجال بيت إيلا وعاي 223. بنو نبو 52. بنو مغبيش 156. بنو عيلام الآخر 1254. بنو حاريم 320. بنو لود بنو حديد وأونو 725. بنو أريحة 345. بنو سناء 3630. أما الكهنة فبنو يدعية من بيت يشوع 973. بنو إمير 1052. بنو فشحور 1247. بنو حاريم 1017. أما اللاويون فبنو يشوع وقدمئيل من بني هدوية 74. المغنون بنو آساف 128. بنو البوابين: بنو شلوم، بنو آطير، بنو طلمون، بنو عقوب، بنو حطيطة، بنو شوباي، الجميع 139. النثينيم: بنو صيحة، بنو حسوفة، بنو طبعوت، بنو قيروس، بنو سيعها، بنو فادون، بنو لبانة،
بنو حجابة، بنو عقوب، بنو حاجاب، بنو شمولاي، بنو حانان، بنو جديل، بنو حجر، بنو رآية، بنو رصين، بنو نقودة، بنو جزام، بنو عزة، بنو فاسيح، بنو بيساي، بنو أسنة، بنو معونيم، بنو نفوسيم، بنو بقبوق، بنو حقوفة، بنو حرحور، بنو بصلوت، بنو محيدة، بنو حرشة، بنو برقوس، بنو سيسرة، بنو سامح، بنو نصيح، بنو حطيفة، بنو عبيد سليمان، بنو صوتاي، بنو هسوفرث، بنو فرودة، بنو يعلى، بنو درقون، بنو جديل، بنو شفطية، بنو حطيل، بنو فوخرة الظباء، بنو آمي، جميع النثينيم وبني عبيد سليمان 392. وهؤلاء هم الذين صعدوا من تل ملح وتل حرشة، كروب، أدان، إمير، ولم يستطيعوا أن يبينوا بيوت آبائهم ونسلهم هل هم من إسرائيل. بنو دلاية، بنو طوبية، بنو نقودة 652. ومن بني الكهنة بنو حباية، بنو هقوس، بنو برزلاي الذي أخذ امرأة من بنات برزلاي الجلعادي وتسمى باسمه. هؤلاء فتشوا على كتابة أنسابهم فلم توجد، فرذلوا من الكهنوت. وقال لهم الترشاثة أن لا يأكلوا من قدس الأقداس حتى يقوم كاهن للأوريم والتميم. كل الجمهور معا 42,360، فضلا عن عبيدهم وإمائهم. فهؤلاء كانوا 7,337، ولهم من المغنين والمغنيات 200، خيلهم 736، بغالهم 245، جمالهم 435، حميرهم 6,720. والبعض من رؤوس الآباء عند مجيئهم إلى بيت الرب الذي في أورشليم تبرعوا لبيت الرب لإقامته في مكانه، أعطوا حسب طاقتهم لخزانة العمل 61,000 درهم من الذهب، 5,000 منا من الفضة، 100 قميص للكهنة. فأقام الكهنة واللاويون وبعض الشعب والمغنون والبوابون والنثينيم في مدنهم، وكل إسرائيل في مدنهم.